لا تنسوا دعمنا بالضغط على زر لايك والاشتراك مع تفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. على خلفية القضية التي تعود فصولها إلى سنة 2016، ويتهم فيها سعد المجرد بالضرب والاغتصاب في حق شابة فرنسية على هامش حفلة له في العاصمة باريس. قضت المحكمة الفرنسية اليوم الجمعة بالسجن 6 سنوات في حق المغني المغربي بعد 7 ساعات من المداولات. وقالت المحكمة إنها مقتنعة بحصول واقعة الاغتصاب التي وصفتها بشكل ثابت ودقيق المدعية الفرنسية في القضية. وأوضحت اللجنة أن المشتكية لم تغير أقوالها طيلة فترة التحقيقات، كما تم الأخذ بعين الاعتبار شهادتها وشهادة الطبيب وشهادة موظفي الفندق والرسالة التي تركتها المشتكية لإحدى صديقاتها صباح الواقعة، إضافة إلى الخبرة الطبية التي تفيد بأنها ليست مصابة بمرض عقلي والتأثير السلبي على حياتها بعد الواقعة عكس المتهم الذي عاد لحياته الطبيعية. وكشفت صحافية فرنسية أن المحكمة أعطت الفنان المغربي مهلة 10 أيام من أجل استئناف الحكم الصادر في حقه قبل أن تنهار المشتكية الفرنسية ووالدتها بعد النطق بالحكم. لا تنسوا دعمنا بالضغط على زر لايك وإعجاب مع تفعيل الجرس لتكونوا أول من يتوصل بالخبر.